علاش ما عنديش الزهر؟ لا لا، البلايص اللي نروح ليهم اللي ما فيهمش الزهر، على بيها سماوني زهير bad chance. ايا جان، les photos ما جبتليش. على كل حال pour la carte، على كل باش تصبر عليها وما صبر واحد 4 jours ولا 5 jours. هكذا. واش من discipline راك حاب دير انت؟ انا نهضر معاك. واش راك حاب دير؟ جيدو، كاراتي، كونغ فو؟ Bruce Lee قعدوا لكم. Bruce Lee. يا سبحان الله. علاش نحيتها عمي؟ دوك ردها لك، دوك ردها. شوف شوف هي، انا نهضر معاك، شوف هي. انا نشوفك. صاحب جيت كاين عندهم séance على ساعة. وانت جبت لي كاع ال dossier تاعك، تقدر تبدا معاهم les entraînements. سندخل دوكا عمي. وين تدخل دوكا؟ تدخل لك بحوايجك بالقمجة ديالك. C'est interdit خو. ومورا تجيب كيمونو ولا survêtement ولا وتقدر تبدا. خلاص. انا هنا ماشي مشكل. خصو واحد انا باش نحفظ برك باش. ماشي مشكل، ماشي مشكل، الله يسهل وليدي. خلاص. كي تروح قول له اعطيني كيمونو تاع جيت كاندو. تحفيفه كيما هو c'est pas la. ماشي مشكل، حفف، دير الراع، دير كلش هكذا. صح. صح، بسلامه وليدي. يا اخي Bruce Lee راك شايف. Bruce Lee ياه، ما تقلقش. Bon. نعم. باش ما تغلطش، كيمونو ولا بيجاما تاع Bruce Lee؟ ماشي بيجاما، قلت لك كيمونو. قول له كي تروح ليه قول له اعطيني كيمونو تاع جيت كاندو. كيمونو. كيمونو تاع جيت كاندو. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله يا ربي. خويا السلامة. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ لاباس الحمد لله. خو يدير معاك خو. صحيح. واش بيك راك غير الخير؟ عندي مشكل، عندي مشكل، حوايج ما جبت معايا كابا، شريت كيمونو جيت direct. خليهم عندك. راه خليهم عندي، راه ماشي problème. باقي ال séance تاعك الاولى معنا. الاولى. مرحبا بك، مرحبا بك. كيفاش عامل؟ تبان تبان، الله يبارك. قول لي، درت كاراتي من قبل؟ Jamais. كيفاش؟ Jamais. اوه ceinture verte، راك ب ceinture verte. وال moustache هو اللي قال لي جيب كيمونو. Moustache؟ عند الحفاف هنا، راك في صالة، شكون ال moustache؟ تاع الدخلة، قال لي جيبي كيمونو، قلت له نجيب بيجاما، قال لي لا لا كيمونو. كي رحت نجري قلت له قال لي واش من ceinture؟ قلت له عطيني، عجبتني انا الخضرة، قلت هذه الدنيا بالك يربحوا l'équipe nationale نزيد نديفيلي بها. منك sérieux؟ منك sérieux؟ شوف هاد الهضرة غير نحيها من راسك، بالك تدخل داخل وتقول له entraîneur يا ودي تشري كيمونو عجبتني سبته خضرا مديفيلي، بالك. واش نقول له؟ L'entraîneur تاعنا قبيح يا محاينك. قول والله. ايه، وزيد دير حاجة في بالك باللي les ceintures c'est des grades، كل ما تطلع في les grades كل ما يبدلوك la ceinture. وانت دخلت اليوم ياك؟ هذيك جيت. لازم تجيبها بيضة كيما هادي، ماشي خضرا. خلاص. وكان يقول لي واش يقول لي دادت كاراتي ولا واش حتقول له؟ درت تنس bien sûr، تقول له درت كاراتي، قول له درت. وكان يقول لي وين؟ وين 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 وين؟ قول له عند مراد الوالي. مراد الوالي. Déjà قول واحد كلمة، خف روحك، الشيخ ما يحبش ال retard. هيا خف روحك. كاين champ داخل يا اخي. ال champ؟ واش دير بال champ؟ عندي rendez-vous باش كيعيطوا لي يقبضوني. حيرتني، دخل تليفون لداخل. ايه معليش دخلوا وبالك يشوفك l'entraîneur، فهم؟ هيا روح ازل بزل بزل بزل. مراد الوالي. شوفوا الرياضة هذه مليحة بزاف بزاف بزاف، اللي يعتني بها واللي يعطيها قيمة، على بالكم ما تعطيوش قيمة للعمل هذا. خو Oui هذا هو l'entraîneur. هذا هو l'entraîneur، ما عرفتش. نسخر بكم. كيفاش تمسخر؟ فيلادلفيا 50. تما اللي تمسخر بكم لازم تعطيوها قيمة، تحترموها. surtout نتايا انت دير بزاف طوايش في المسيد، قالوا لي لازم تكون عاقل، فهمت؟ قل لي مازال بزاف باش نكملو. واحد الساعة بالك هكاك، ما بقاش بزاف. وعلاه؟ واش عندك؟ هاد 6:30 راني رايح نسيي باش نبدا خدمة، وهاد 3 عندي rendez-vous مع واحد عرفتها فيسبوك. فهمتوا كيفاش؟ يديه اي نوض طلع لبس حوايجك غاول وروح للدار. هو نمشي نوض غاول. واش تهضر معاه؟ واش قال لك نوض نوض. موسى دير بالك، موسى دير بالك. روح انا ناسيك، روح. انا؟ انت ونجي وحدي؟ قلت لك ارواح ارواح. وحدك تجي. ما تجيش، قال لك ما تجيش انت. هيا غاول. راني جاي. اروح اروح. اوقف مليح هكذاك. يرحم بابا، علاش راك تهدر؟ شنو انا؟ هو ماشي انت. هو كيفاه؟ واحد يقول لي شوف كي درت هكذا، قال لي شوف هردو الحفاظ. واسمك بيدابور، واسمك؟ زهير. يا سي زهير، هاد الصالة تاع les arts martiaux ماشي حمام ولا marché، فهمت؟ premier jour تاعك بديت تهدر. هو اللي هدر معايا، انا قلت له ولا قال لي شوف les pattes. شوف les pattes. واش يدير؟ رايح. عطي لي كارطة. اما ديك الله يسهل. اذا pour 7h20 عاد من اونطرينيت. حكيته. واش تحوس بايدير؟ والي مراد. والي مراد؟ فكرتني بواحد عزيز عليا وصديقي. بالي بالي هو قال لي كي تروح سلم عليه، قال لي بوسو 4 كي يخلصوا les résultats. اوه سلم عليا تحت القبر. لا شكون اللي تحت القبر؟ السيد عنده 4 سنين ملي توفى. مالا وليدو اللي قال لي، وليدو نسيت. وليدو؟ مراد الوالي عنده غير البنات. ربي يسهل. هاي والله. معليش. واش تعرف دير comme des techniques؟ واش تعرف دير؟ نعوق. تعرف تعوق؟ علاه رانا في jardin des scènes نعوقو. ماشي تعرف القطوطه؟ تاعش؟ تاع بريسلي، هذيك تاع اللي يديرها. ونعرف نجبد. حبس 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 يرحم والديك حبس. واش درنا البريسلي؟ واش درنا التعواك؟ عارف نجبدها حتى واحد 100 متر هكذا قادر ما نكملش. واش تعرف comme des katas des techniques؟ شحال عندك من الكاطا؟ 4. وشنو هما؟ kata d'identité، kata militaire، kata تاع الفوت، kata الشيفا تاع يما. تهبلني هنايا؟ لا واحد ما هبلني فيهم، جيت انت مرتني. ما شتيته؟ لا ما شفتوش. كيفاش ما شفتوش؟ وين راح؟ وين راح؟ بالك يكون راح لدارهم. راح لدارهم؟ خليت عنده حوايجي. حوس لهنا اذا ما لقيتش عند l'agent. ما كانشهم هنا، ما كانشهم. شوف عند l'agent هذا. انا l'agent moustache. كاين مازال كاين في الصاله. لا ما كان حتى واحد. moustache حوايجي. وين هو؟ يدير. واش راك تحوس يا وليدي؟ حوايجي خلاهم لك يدير. ما خلى لي والو يا وليدي، يدير راح دركا الضو ما يشوفوش، راح مقلق راح direct للدار. خليه الاخر هذيك اللي قال لي هو خلى لك. ما خلى لي والو يا وليدي، قلب في الصاله. حوايجي. واش قلت لك واش من حوايج عندك؟ عندي حوايج، عندي قمجه. ما كاش، ما خلاليش قمجه، ما خلالي لا قمجه لا ساعة، ما خلالي والو. شروال؟ راح. كيفاش يدير خرج. كيفاش ندير انا دوك؟ شوف الصاله، الصاله ما قاعد حتى واحد تقدر تروح. واش تحوس؟ واش عندي هنايا؟ راح ندير لك حوايجك انا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. ايوا زيد حوس ملاح. اسمع، ولي لعقلك، ارجع لعقلك، ما راكش مليح واقيل. سيدي خليت له حوايجي، السيد قال لي خلاهم لك. ما خلى لي والو، يدير راح من الضو ما يشوفوش، راح direct لدارهم، راح مقلق. شوف وين حطيت حوايجك. انت وين جات ترمي قشك؟ عند ايدير. عند ايدير، يحوس على ايدير. روح حوس على ايدير. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. Avec tous mes respects، لو كان كنت على بالي تجيني بالكيمونو تاع الكاراتيه والله ما نعيط لك. مسيو، ماناش نحوسو على entraîneur de karaté هنايا. بصح ماشي انا عمو، ايدير هو اللي دار حوايجي، خرج مقلق من الصاله، عيط على l'entraîneur. Ah oui. دا حوايجي وراح. والدار ما كانوش في الدار، هما قبل ما يخرجوا من الدار ما خلاوش مفاتح لخالتي زوينة، نساوني. ما يهمونيش الحكاية ديالك. Passons aux choses sérieuses. Alors, خدمت déjà من قبل؟ Jamais. عندك ديبلوم؟ لا لا. معليش، ما درتش كاش formation؟ لا لا، الكذب في ديننا حرام، والله ما كسبتها. هادي عندك الحق صح، ما عندكش كاش attestation de stage ولا شهادة؟ عندي. مليح الحمد لله، وشنو؟ شهادة ميلاد. وكاين شهادة وفاة تاع جدي مات بكري، بالك تسحقوها ولا؟ صح. في حياتك درت كاش صنعة؟ صنعة؟ لا لا ما درتش. علاه عن بالك درت؟ قول لي برك، عندك permis ياك؟ سفيان العود. سفيان العود جاري تاع الطوازي، ما عنده permis. هذيك هي. هو عنده طوموبيل ما فويديني clandestin، دوك اذا حبيت. معليش معليش. عيط لهم وانت. لا لا معليش معليش معليش. نروحو côté sport، parce que انا نحوسو على les agents sécurité، والله يبارك على حساب اللون تاع الحزام ديالك، عندك بزاف ديال karaté. Ça va. مزيان، لقينا حاجة الحمد لله. شحال؟ ساعة. تحب صح؟ والله ما عرفت واش ندير معاك. هذه شركة يا اخي، ماشي من هبه ودبه يجي يخدم، حنا نحوسو des cadres. كاين كاين كاين. واش عندك؟ عندنا في الصالون غير تدخل، لا غير تدخل، عندنا كادر كبير فيه 12 عود، من نهار démarra يجرو ما يحبسوش، ملي كنت صغير وانا نشفى فيهم يجرو. عندنا كادر صغير في بيت يما وبابا، هذاك جابتو ماني كي جات من الحج، فيه طفل صغير داير طربوش حمر مطلع يدو، هذاك تاني اللي بدا يدعي ما حبسش مسكين، مكتوب يا رب. قول لي برك. واش نجيب لك تاع العواد؟ قول لي برك، جبت معاك CV ياك؟ شنو هادي؟ نوض وخرج وغلق الباب موراك يرحم بابك. ما طولش صح، راني نسمع فيك. اي OK صح. C'est quoi ça؟ كيمونو. انت قلتي لي activé activé، انا عم بالي تحامى ولا على بالي جيت بكيمونو. نجيب موتشاكو من الدار. لا لا صح c'est bon. وعينك؟ عيني؟ واش باهم؟ Les courbatures. يخاف خويا. واش كاين؟ استناي استناي يا صبري، وهذا شكون يخلصو؟ وين راهي؟ وين راحت؟ هذا واش تحب يا خويا على جالك، هاي راحت. قالت لي وقيل شافت خوها واقيلا. انا هو خوها، واش كنت دير معاها؟ علاش تعيط؟ انا كنت نعلمها شوية les mawashi geri les yoko geri، يا تلقاهم زمان العقوبة. زمان العقوبة. اسمع راح نكسرك اليوم، تسمع؟ تخرجها لي راس راس. هاي بالك واحد يسلك روحو. Round one, fight! الو صوفيا، كي جا خوك ما حبش نضربو، كي جا خوك بالك واحد يدخل روحو. ماما.